شفط ايه؟ ده البتاع كمان كان هيتشفط. خلاص. وري بقى العلبة، هاتي كده العلبة. بصوا الشفط ازاي، ما شاء الله. امسكي كده وريني. بصوا بقى العلبة، احنا هنقعد بقى كده في الارض. وريني ايه رأيكم؟ بصوا شفط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد النهاردة هنعمل بقى ريفيو حلو كده عن المكنسة ال جي، بجد غنية عن التعريف. اللي طالعة جديدة دي بقى اللي من غير كيس، الكيس بقى القماش ده اللي كان بيتعبنا وبيجيب لنا حساسية من كتر التراب. طبعا بقى بنيجي نغسله، نفضيه الاول ونغسله، كان حاجة متعبة بالنسبة لي. الله اعلم بقى بالنسبه لاي حد تاني، بس انا بتكلم عن نفسي، بجد كان صعب قوي قوي قوي. انما ال جي دي بالعلبه، المكنسه ديت بالعلبه حلوه جدا. ده استعمال 4 شهور، فانا قلت ان انا اوريها لكم. كان عندي العلبه بتاعت المكنسه بتاعتي العاديه طبعا، اللي زي في اي بيت، اللي بالكيس طبعا. دي الحمد لله وزعتها وجبت ديت، انا مبسوطه منها قوي قوي. وطريقه استعمالها سهله جدا. بصوا زي ما انتم شايفين كده، ده فلتر، ودي العلبه اللي بيتحط فيها التراب، وفيها فتحه من عند المكنسه عند الخرطوم. وبصوا زي ما انتم شايفين، حتى كمان في تركيبها سهله جدا. وكمان هنا في الفلتر، اللي ده بقى الفلتر من جوه علبة كده، فيها الفلتر اللي بيتحط فيها الشعر، وبيتحط فيها كمان الخيط، وبيتوصل بيها العلبة اللي بيبقى فيها التراب دي. العلبة ديت بوصلها ما بينها وما بين الفلتر. الحاجات دي كلها بتتفك وبتتغسل، بتتغسل عادي بالمية. مفيش اي مسحوق، يعني من غير اي مسحوق خالص. طبعا زي ما انتم شايفين كده، بركب علبة الفلتر بالشكل ده اللي انا قلت لكم، وليها فتحة من عند الخرطوم بتتوصل على الفتحة اللي في الفلتر. والفتحة اللي في الفلتر كمان لها فتحة كده صغيرة بتتوصل على العلبة التانية، عشان تجمع التراب فيها، وبتتفضى عادي خالص في الباسكت. ما فيهاش اي مشكلة خالص، وسهلة جدا تركيبها وكمان فكها. وطبعا زي ما انا قلت لكم، كل الحاجات الملحقات بتاعه المكنسة بتتغسل، كمان الفلتر بيتفتح وبيتغسل. هوريكم بقى كمان الخرطوم، والخرطوم كمان بيتغسل. كمان المقاشة اللي بنكنس بيها دي كمان بتتفك وبتتغسل. سهلة جدا ان انت تغسلي كل ده، وبتنشفيه. بس كمان اللي زي ما انا قلت لكم، ممكن تنشفيها، وكمان ممكن تحطيها على الرخامة بتتصفى خالص، وبعد كده تمسحيها وبترجعي كل حاجة زي ما هي. زي ما انا وريتكم ده الخرطوم. العيب اللي في المكنسة الصوت، صوت عالي، بس انا الحمد لله اتعودت عليه. في البداية خالص صوتها كان يختلف عن المكنسة بتاعتي الاولانية. وكمان المكنسة الأولانية بتاعتي كان فيها سرعات، إنما دي ما فيهاش سرعات، فيها فتحة من فوق كده في المكان اللي بيبقى فيه السرعات، زي ما انتوا شايفينها كده. ده اللي عايزة حابة ان انت تطوليها او تقصريها زي ما انت عايزة. ودي كمان المقشة نفسها، بصوا عاملة ازاي. طبعا بجد حلوة وبتشفط كويس جدا، وما بتلمش الكتل الشعر اللي انا بلاقيها. المكنسة بتاعتي كانت بتلم كتل شعر كتير قوي، انما دي ممكن تفكيها وتغسليها عادي خالص. زي ما انتم شايفين كده، لو هتكنسي السيراميك، تكنسي سجاد، الحالتين بجد حلوة حلوة قوي. يعني انا جربتها، وكمان هجربها معاكم دلوقتي واحنا بنشفط. هتشوفها بقى شفطت قد ايه، كمية تراب فظيعة كتير جدا. يعني بتشفط حلوة قوي، حتى لو شلت السجادة من تحت ما بتلاقيش اي بقايا كده من التراب. بجد عملية قوي، وانا اتبسطت جدا، اتبسطت جدا ان انا اشتريتها. ريحتني كتير اكتر من التانية بصراحة. بصراحة حلوة قوي قوي قوي. ان شاء الله دلوقتي هجربها وهتعجبكم جدا. دي الملحقات، لو في اي زنقور كده
دي كمان حلوة قوي، هتستفيدي منها كتير. ودي كمان عشان لو في مثلا الستاير تعمليها. هما الملحقين دول بس، مفيش الا هما بس. بجد حلوة قوي. انا هجربها لكم دلوقتي عملي، وهجيب لكم كمان الحاجات بتاعت بنتي، الالعاب بتاعتها كده، خرز، هوريكم هيبقى عامل ازاي، وهتشوفي كمية التراب اللي هتطلع من المكنسة. طبعا زي ما انتم شايفين كده انا بشد السلك. لو انت بقى عايزه تلمي السلك بتدوسي هنا كده وبتلمي السلك، انما دلوقتي انا هوريها لكم. بسم الله. بصوا يعني انتوا شايفين كمية التراب دي كمية تراب بقى وشعر من المكنسة، من السجادة. يعني بصوا الكمية قد ايه. انا قلت اوريها لكم، بقى لي طبعا اسبوع كده، وامبارح كان في جو عفرة وتراب، فانا قلت ايه، بصوا عاملة ازاي كمية تراب كتيرة. انا غسلتها من التراب، بتنضف بسرعة، يعني بتنضف وبترجع زي الفل. بصوا اهي. دلوقتي بقى هحطها وهنشفط ايه زي ما انتم شايفين كده الخرز بتاع رودينا. بصوا هنبتدي ده دلوقتي عشان انا مش هتكلم الا ايه ما تشوفوا الخرز. يلا شغلي كده العلبه. بصوا الشفط ازاي، ما شاء الله. امسكي كده وريني. بصوا بقى العلبه، احنا هنقعد بقى كده في الارض. وريني ايه رايكم. بصوا شفطناها والخرز زي الفل اهو. ما شاء الله ما شاء الله، حلوه جدا جدا وعمليه. وفعلا فعلا المكنسه دي ريحتني احسن من المكنسه التانية، بجد حلوه جدا جدا. بتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم ما تنسونيش بقى بلايك وشير وسبسكرايب. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.